المهم، انا قبل كانوا عندي صحابات بزاف، من داك الصحابات بزاف بقاو عندي صحاب معدودين على الاصابع، عندي دابا 4، وهذا كان احسن قرار اتخذته في حياتي. واليوم غادي نهضر معكم في هذا الموضوع اللي هو ديال الصداقة، كيفاش الصداقة تحددوها، حيت الصداقة ماشي بالعدد، الصداقة بالافعال. So خليكم معايا ويلا. Hello lovelies، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ انا اليوم جيت بواحد ال vlog جديد اللي هو get ready with me، while كنعمل انا الميك اب حيت خارجه نفطر انا والعائلة ديالي برا. So قلت why not نعمل لكم واحد ال vlog هيدا خفيف ظريف، من نهضر على الصحابات، الموضوع الشهير، حيت هذا الدرس هذا انا كلفني طاقتي، كلفتني الثقة ديالي في الصحابات ماشي في الناس. المهم هذا الدرس هذا ديال الصحابات دا مني طاقتي، حيت راكم عارفين بلا ما نهضر. ما بين انا كنهضر معكم من انا كنعدل المكياج. قلت لكم انا هذا الدرس هذا ديال الصحابات كلفني طاقتي، الثقة ديالي في الناس الجداد، حيت ما بقيتش كنعطي الثقة ديالي للناس بكل سهولة. والصراحة الله هذا احسن قرار اتخذته في حياتي، وما ندمناش على المراحل اللي دوزت مرة، حيت ديك المراحل هادو كيكونوا درس من الدروس ديالك، وهذيك اهم حاجة خصك انك تتعلم. اذا ما تعلمتيش من الدرس ديالك هذاك هو المشكلة. انا كليت الدق بزاف من الصحابات، ماشي الدق اللي هو الدق، الدق نفسي هو الدق طاقي. المهم وقلت why not نشارك معكم شوية ديال ال experience ديالي على ود الصحابات. كاينين بزاف د النقط منهم انا غادي نذكرهم لكم دابا في ال vlogs. اول نقطة هي الصدمة اللي فتحت عيني، اللي خلتني نميز ما بين الصاحب واللي ماشي صاحب. هذا هو اللي مركز عليه دابا حاليا. المهم هذه قبل 5 سنين، الايامات ديال كورونا، كانوا عندي بزاف ديال الصحابات، بزاف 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 بزاف. كنخرجوا تصاور، stories، انستغرام، نخرجوا نضحكوا، تصويرات. اللي كان كيوقف عليا كان كيجبرني، وهذا الوقف هذا اللي وقفت معاهم كلفني درس. انا ايامات كورونا، قبل كورونا، انا ديما في واحد ال comfort zone ديالي ما كيعجبنيش نخرج منه، اللي هو انا ديما سبحان الله ما عنديش انا مع صحاب بنات بزاف، ما عرفتش. المهم كاينه شي حاجة تما شنو هي ما نعرف، ما علينا من هذا الموضوع هذا. قلت لكم باللي انا ديما في واحد ال comfort zone ديالي ما كيعجبنيش نخرج منه. مور كورونا مع كلشي كيبقى كان في الدار، كلشي كان بزاف ديال الاراء تبدلوا، كلشي تبدلوا المفاهيم ديالو، كلشي بزاف ديال الحاجات. قلت اميمة why not يكونوا حتى انت عندك صحابات، عطي الفرصة للصحابات يدخلوا في حياتك وشوف. طبعا شنو عملت؟ فتحت الباب للناس اللي بغاو يدخلوا في حياتي، تعرفت على بنات جدادين، كل واحد ما ينوما، يعني ماشي غير شماليين بحالي وصافي. وش غادي نقول لكم، من هادوك الصحابات اللي تعرفت عليهم جدادين، تعرفت عليهم في ال social media، ردوا البال، يعني ماشي en face، يعني هادشي هذا ديال انستغرام، فيسبوك وداكشي، ما علينا. قلت why not هي هذيك كنعطي لهم فرصة، هي هذيك هما ظريفين، كنهضروا كنضحكوا، كلشي هو هذاك، ما كاين حتى شي حاجة. المهم ما في الصيف كيجيو لهنا، بعد منهم كانوا كيجيو الصيف لهنايا وكلشي، ووقفوا عليا. من وقفوا عليا طبعا انا وقفت معاهم وقفه ديال الرجولة، دخلتهم في قلب الدار، دخلتهم في قلب الدار. النقطة هذه بعد منهم داك الصحابات اللي فتحت لهم الباب جاتني منهم المضرة، من ناحية اللي هما عطيت فيهم ثقتي بزاف، وكانت l'expérience جديدة عليا، زعما كنتعرف على الناس ماشي من الناس ديال مدينتي، يعني ماشي قريت معاهم، يعني ماشي كنعرفهم، يعني كنعرفهم غير هيدا في ال social media. تلقيتهم هيدا في ارض الواقع، وهادوك اللي عاونتهم بالضبط. تما قررت بلي انا خصني ضروري خصني نغربل الناس، حيت ما يمكنش هادشي هذا. خصني باش نغربل الناس خصني نعرف شكون هي الصديقة الحقيقية وشكون هي الصديقة ديال المعرفة. عملت الليستا، حرفيا عملت الليستا، كنعدل بيدي، حيت ملي كنجي نشعل كيعجبني نعدل بيدي. وينو حرفيا قلت لكم جبت الليستا، بديت كنكتب كل واحدة اللي كنعرفها شنو الميزات ديالها في حياتي، حيت الصديقة ديال المعرفة، المعرفة هيدا وصافي كتكون حاجة سطحية، كتكون باينة فرق ما بين الصديقة ديالك اللي نتينا كتعتبرها الصديقة ديالك، واللي كاين اللي كتعتبرها ماشي الصديقة ديالك، اللي هي صديقه غير معرفة هيدا وصافي سطحية. الخرجه كتكون معروفة، يعني غا stories، غا الهضرة الخاويه، غا باش انكم تجربوا المطاعم، باش تجربوا. المهم ما علينا كما كانت، المهم باينة ما بين الصديقة الحقيقية والصديقه ديال المعرفة. ما علينا، هنايا بديت كنغربل الناس، والصراحة التغربيله ما جاتنيش شي حاجة صعيبة، حيت انا déjà. مولفه فواحد ال comfort zone ديالي. اللي نقص بسلامه، اللي ما نقصش ماشي بسلامه، وكاين اللي نقص راسو براسو، هذاك هنا عليا الطريق، فرحني الصراحة الله ياكم. باش بديت كنبغي باش ما نظلم انا حتى شي واحد، كنشوف راسي بلي انا مين كنخرج مع شي وحدين، من كنرجع من الدار طاقتي كيفاش كتكون. اذا كانت الطاقة ديالي هابطة فيعني انا ديك الناس ما كيصلحوليش، واللي كندخل للدار عادي وكنكون اصلا اغلبية الوقت نسيت بلي اصلا نسيت التليفون بلي انني هزيته، كنقول هادو هما صديقين. اصلا ملي كنكون ما هزاشي معاهم التليفون كيكونوا غير صحابي القدامين قدامين كاع مره. كاينين صحاباتي عاوتاني جدادين بعد منهم ما كندركوش نهزو التليفون اصلا، صافي كنبقاو بمهوده، هدر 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 هدر، كنرجعوا للدار كنموتوا بالضحك، صافي بسلامه بسلامه. كاينين اخرين على حسب المواقف. المهم انا غربلت هالي بالمواقف هالي بكل شيء، surtout انه من وقع واحد الحدث في حياتنا تما شفت الناس الحقيقيين، شفت الناس الكذابين، شكون كان كيحسب لي براسي بلي انا هذيك صاحبتي وشكون اللي صدقت ماشي هي صاحبتي. المهم تصدمت واحد الصدمة عالميه، كيقول لك سبحان الله ملي كيتوفى لك شي واحد كتعرف شكون صاحبك، وعرفت شكون صاحبي وشكون اللي ماشي صاحبي، شكون كان كيجي يطلل عليا ولا ما كانش يجي يطلل عليا، شكون باقي كيتميساجي معايا وشكون باقي ما كيتميساجي معايا. المهم بزاف ديال الحاجات. اهم حاجة هو خصو يكون قلبك متقبل التغيرات اللي غادي تعدل حياتك، حيت طبعا انا دابا غربلت النص الكبير، بقيت tranquille مع الناس اللي كنعرفهم، الناس اللي كنعرف بلي انا عندهم عزيزه، بلي الناس كيبغيوني، ماشي غير مجرد صديقه يلا نمشيو نجربوا هادي، يلا نمشيو لهذا ال restaurant، يلا نمشيو هذا، لا، الصديقة الحقيقيه. الصداقة كتحدد بالمواقف، وانا صحاباتي اللي وقفوا معايا في هذا الموقف هذا اللي وقع لنا ما ننساهمش، حيت vraiment ولاد الناس. اما داك غا les messages نتوما كما كنتو كتخليو بلاصة فين تمشيو لا، وعلى حساب لك بلي هادوك هي صاحبتك وهذيك هي ما نعرف شني، كنتي كتوقف معاهم وكان كيسحاب لك صافي راه هذيك your bestie، كتصدق هذيك ماشي هي your bestie. والنقطة أخرى هي باش قلت لكم بلي أنا عملت ليستا وبقيت كنشوف شكون اللي يصلح وشكون اللي ما يصلحش. كيفاش باش تعرف بلي ديك الصديقة اللي معاك هذيك صديقة سامة toxique، اللي هي كتبقى غير كتنتقدك، كتبقى تحسسك بلي انت هي اللي خصك تبقى تبادر، كنتينا خصك تبقى تهضر وخصك تعرف عليك كلشي، وانتينا من تجي تهضر معاها غتقلب لك دغيا دغيا الموضوع باش تسمع غير منك. وخصك ترد البال في الضحكة ولا ملغى، كتبقى تسيب لك شي هضور، كتخليك مسلوقة في مطعك، ولكن تينا كتقول لا ما يكونش قصده شي حاجة، راه وعدي انا صاحبتها واش منيتك. المهم هذه هي الصداقة السامة، وانها كتبقى تعايرك بعض المرات، كتقول لها شي حاجة بالضحك، كتقول لها شي حاجة شي منظر وقع لك ولا شي حاجة، كتبقى تفكرك فيه مرارا وتكرارا، حيت ديك الموضوع كيكون تينا ما عجبكش، هي كتبقى تعاود لك مرارا وتكرارا باش كتقلب لك الكانه ديالك. وهادو كانوا عندي منهم انا بزاف، so كان هذا قرار عليا سهلين انهم يتغربلوا، حيت اصلا ما كيكونوش شي صحابات، so كيكونوا غير معرفة عادية وصافي، يعني يمكن لك انك انت تزولهم من حياتك. ومن غربلت الصحابات صراحة الله رجعت من comfort zone ديالي، حيت داك ال comfort zone ديالي كانت هذاك بحد ذاته ال regalo من عند الله ليلي، حيت انا الطبع ديالي انسانه هاديه، كثرت فاش كيقولوا له، حيت ما كيبقاش يبان بزاف، so على داكشي بقيت مركزه بزاف في هذا الموضوع في هذا الريسي. علينا قلت لكم اللي انا كنت كان عاجبني حالي في ال comfort zone ديالي، وهذا كان هديه من عند الله ليلي. So باش انني نرجع لل comfort zone ديالي كانت عندي سهلة وبزاف. غنخلط معاه هذا ديال لوريال باش يزيد يعطيني ال volume. قلت لكم بلي انا ال comfort zone ديالي كان عجبني، so انا رجعت له، وهذا كان بحد ذاته احسن regalo مني راسي. قلت لكم بلي يكونوا عندكم صحاباتي، يكون عندكم واحده، تكون عندكم جوج، تكون عندكم ثلاثه، احسن من بزاف وحده التليفون ديالك عامر اسماء وتا وحده فيهم ما نافعه. So اذا كانوا في حياتكم الناس سامين والناس toxique والناس من كترجعوا بحالكم الدار كترجعوا معصبين، كترجعوا ما عجبكمش الحال، كتبقاو كتفكروا شني قالت، اش ما جاوبتش انا هذا الجواب هذا، اش ما جاوبتش انا عليها هيدا، هذه عارفه بحد ذاتها خصك تعمل لها X. ونقطة أخرى للناس اللي غيكونوا كيتفرجوني، ما عارفاش انا شكون كيتفرجني زعما في السن، اللي هو بغيت نقول لكم بلي الصداقة اللي كتكون نتينا عندك في العشرينات ماشي هي الصداقة اللي كتكون دخلتي في الثلاثينات، حيت سبحان الله كل ما كتكبر وكل ما المفاهيم ديالك كتبدل، كل ما الناس كيقلالوا. So الصداقة ديال العشرينات ماشي هي ديال الثلاثينات، وكاين الفرق بيناتهم. الصداقة ديال الثلاثينات كتكون الخروج، الضحك، النشاط، تعاودوا من بعضكم، بزاف. المهم كتكون. الاغلبية الضحك والنشاط والدماغ ما حاسبش الحساب. So لكن نتوما كت 27، 28، 29، 30، 31، ما ماشي نتوما كتكبروا في السن، كل ما المفاهيم ديال الصداقة ديالكم كتقلل اصلا بزاف منهم، حيت الحياة عامله، الحياة انا كنقول لها، هذه واحد الجملة ديالي، انا كنقول الحياة عامله بحال ال train. داك ال train كل مرة في كل station كيوقف، ها اللي كينزل ها اللي كيطلع. So كاين اللي كيمشي بحالو، كاين اللي كيجي جديد، كاين اللي كيكون واحد المرحلة شوية في حياتك وكيمشي بحالو. So هذه عاديه، يعني اللي دخل وخرج في حياتك خصك تقبلها، حيت هذه هي الدنيا. ماشي كلشي كيبقى معاك، ماشي كلشي كيكون صاحبك، ماشي كلشي كيتمنى لك الخير. So عرفوا شكون هو الصديقة الحقيقية وشكون هي ماشي الصديقة الحقيقيه. حيت يرجع بيا الوقت للعشرينات ما نخليش البراني يدخلوا في حياتي، كنت نخلي راسي في ديك ال comfort zone ديالي، واخا ديك التجارب اللي دوزتهم. Oui ماما، ماميتي الحلوه. قلت اللي يرجع بيا الزمن اللور في العشرينات ديالي ما كنتش نخلي البراني وكنت نبقى في ال comfort zone ديالي، واخا ديك الدروس اللي تعلمتهم فهما دروس عادي، no pasa nada. ايوا الصداقة اللي انا دابا فيها معاهم عجباني صراحة الله، حيت الصداقة ديال الثلاثينات كتكون بالعقل، كتكون اغلبية كتكون صافي رجعتو tranquille، كيعجبكم تهاودوا عادي في شي موطع classe، في شي موطع هادي، تهاودوا، تضحكوا، تقولوا الاخبار ديالكم، sinon اذا كنتو كتخرجوا، المهم على حسب ال mood وصافي. كيف جاكم المكياج ديالي؟ هذا خفيف ظريف. دابا غادي نعمل ال gloss، وبما اننا حنايا في رمضان، في رمضان اهم حاجة اللي هي خصك تقوي العلاقة ديالك فيها هي ربي، حيت الاعمال ديالك هي اللي كتدوم لك، الافعال ديالك هما اللي كيبقاو معاك دائما. حيت بالنسبة لي العلاقة ديالك اذا كانت عاوتاني قوية بالله، ربي كيسخر لك غير الناس المزيانين وكيبعد على الناس الخايبين. اذا البنات هذا هو ال vlog اللي كان ديال اليوم، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم ياكو. So اذا عجبكم ما تنساوش تعملوا لي subscribe، تعملوا لي شي commentaire مزيون فحالكم، وشني اخر. I love you all. انا غادي نوري لكم دابا شني غادي نلبس. غنلبس واحد العبايه، so خليكم معايا، انا غنكمل عليا غير الميك اب دغيا دغيا، نوري لكم بالضبط انا شني لابسه. المهم بنات، اللي عنده شي صاحبه خايبه، تشوف نفسك كتقول لك كل شيء، اذا نفسك كتهضر لك كتقول لك باللي انا ما كنحسش مع هاد البنت مزيانه. ملي انا قلت لكم مجرد انكم اذا كترجعوا من الدار كتبقى تفكروا في الموضوع شنو كنتو كتهضروا بطاقة سلبية وكتقول علاش قالت لي هيدا، كان خصني نرد عليها هيدا، عارفه هذه صديقه ديالك، يعني انتينا اصلا ما كترتاحشي معاها mais مخليها في حياتك حيت كتخرجوا. وهذا هو my final look ديال المكياج، خفيف ظريف، ما كنعملش les étapes بزاف ولا شي حاجه، كما داكشي خفيف، حيت ما كيعجبنيش نكوفري وجهي بال fond de teint وبزاف ديال les étapes، ما كيعجبونيش، حيت كنحس البشرة ديالي ما كتنفسش. وحتى انا ملي كنشوف راسي في هيدا في المراية كيعجبونيش ديك الخطوط، ما كيعجبونيش داكشي. So هذا هو my final look، وها هو العباية ديالي، جبتها لي اختي معاها من السعودية من العمره. وصافي، خليكم معايا، نديكم معايا موطع فين غادي نفطروا، اللي هو الموطع المعتاد. دابا شوية وغادي تعرفوا، كنت غادي نقول لكم اذا نتوما غتقدروا تعرفوا فين هو، عملوا pause، عملوا comment ورجعوا. لكن ما نعرفش هذه اللعبة هذه نزلت ولا لا، اذا نزلت لكم فهي نزلت لكم في ال editing، ما نزلت لكم شيء. اذا تا تشوفوا انا فين غادي نفطر، عندهم الفطور مزيون، منيو ديال رمضان. So خليكم معايا، قولوا لي واش عجبتكم، كي جيتكم هيدا السبينيه وداكشي، شكون حسن هيدا اولا العباية السبنيه على كتفي؟ My lovelies، حنايا وصلنا الموطع الشهير ديالي اللي في كل vlog، اقسم بالله الا كل vlog الا كيجي بالصدفة بلي انني غادي نجي ناسيات، والله ما كنكون متوقعه، ولكن سبحان الله مالهم حلال. انا déjà فطرت هنايا في الاول وعجبني الفطور ديالهم كيحمق، مادام رجعنا مرة ثانية الا واذا عجبتني الماكله. يلا شوف معايا شنو كاين. هربتي من الكوزينة اليوم، فرحتي، عملتنا surprise مديحه مزيونه. انا كنت خارجه مع البنات اليوم، قالت لي شبرت réservation وكلشي، قلت صافي نجي مع عائلتي، عائلتي الحبين وسامة، I love you. طبعا نفضلكم نتوما طبعا. وهذا هو الفطور ديال اللي عندهم في المنيو ديالهم. هاد الصوبه هادي عرفتي شحال كتحمق، ما يمكنش شحال واعره. وهذه الشلاضه، وهادو ال croquettes ديال الكروفيت، وهادو تميرات كيعطيو معاهم، حتى هادو مزيونين. ما قلت لكم déjà فطرنا هنايا ورجعنا عاودنا، حيت بصح عندهم لذة والطراوه. يلا خلوني ناكل حيت كنموت بالجوع. I love you all. شوفوا une salade كتحمق، فنه فنه فنه. كلشي healthy يعني، عندهم شي حاجة اكثر من رائعه. وهادو les plats principaux ديال الماكله. مرة ثانيه، هادوك اللي شفتو في الطابله هادوك غا بحال المقبلات، هادوك غا الاولانيين. موراها السوشي اولا كتختار ال wok. حنايا مادام حنايا بثلاثة بينا، عملنا جوج ديال les plats ديال السوشي، واخر غادي نديوه معنا للدار، ولكن هذا غادي ناكلوه هنا دابا، وهذا ال wok حيت اختي كيعجبها ال wok. وهذا الافطار هذا 350 درهم، هما كيعملوه كل عام، مزيون. العام اللي فات ما جيتش، انا جيت كان نفس المنيو. مبدل ولكن تا مزيون. مقارنة بالفلوس ديال الفطور مع هادشي هذا اللي كيتنزل، ماشي غير كيستاهل وصافي، واو والله. هادي جوهره كتحمق. المرة الاولى عطاوها لنا ديال ماتشا، وهذه ديال كريمه. بحال ناتيه، مزيونه. احنا سالينا الفطور ديالنا الجميل. اللقطات اللي صورتهم تينا. يا دابا نمشيو بحالنا للدار.